السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة التوأم. اليوم جيناكم في فيديو جديد وتاني في vlog جديد واللي هو vlog خرجة باش نشرو قشنا تاع العيد. تبعوا معنا وشوفونا الاجواء اللي فوتناهم مع ماماتنا واختي، مع ماما واختي. بس ما غاديش نوريكم شرينا حتى نهار العيد ونوريكم ان شاء الله. انا واختي نصور لكم كي جانا عيدنا وندوكم وين كاع غادي نروحو. المهم كيما راكم تشوفوا، اول بلاصة رحنا لها باش نتفكر ماما ياماتها تاع الصغر، راحت لهذه بلاصتها ما كاينش عباسي ما يعرفهاش، واللي هي بلاصة كارما. بزاف كانت اجواء شابه فيها وضاويه، والكلاب كانوا تماك بزاف، حنا تاني نبغوا الكلاب. والمهم تبعوا معنا وين غادي ندوكم تشرو معنا قش العيد وعند من شريناه. وهنا كي كنا نتمشوا لقينا هذا المتحف وعجبنا بزاف، وما كاش عباسي ولا وهراني ولا ليش عندنا في بالعباس ما يحبش في هذه الطريق. كاينوا بزاف les tableaux شابين، طابلو بزاف زعما اللي رسمهم ندو تحية من هنايا، بزاف فني بزاف. زعما انا كي شفتهم حبس direct، وشحال من خطره نجو هنايا ونحبسو parce que ما كاش نهار ما جيناش وما حبسناش. وهذه اول حانوت رحنا له في VIP كما راكم تشوفوا، ما كاش اللي ما يعرفش VIP. كما راكم تشوفوا هنايا كنا نحوسوا على واحد السراويل دوك تشوفوهم في العيد. كنا ندخلوا الحوانيت ونسقسوهم ساكن الحوانيت، ربي يحسن عاونهم. هبلناهم بزاف. كما راكم تشوفوا هنايا كنا ندورو وصورنا لكم معنا. كنا نتمشوا وندورو باش نحوسوا على دوك السراويل والموديل اللي رانا باغيينه. والمشكلة طلعنا من تحت للفوق ما كاش اللي عنده داك الموديل ولا داك السروال. ودوك نوريكم وين جبنا داك السروال، وماذا بكم تروحوا عندها parce que عندها غير صوالح la mode اللي يبغوهم بلاد تضرب. وهنا كنا طالعين الفوقا على امل نلقوا السراويل اللي نحوسو ليهم والتريكويات والتنيسات وكل شيء. ومن هنا كيما راكم تشوفوا بعد ما طلعنا وكملنا درنا هادو كاع الحوانيت اللي راكم تشوفوا فيهم واحد بواحد. وهنايا ما كانش اللي ما يديرش هاد العفسة، كنا نلعبوا في كراج بزاف، كراج يزلج واش بزاف. خاطر درتها طحت عندكم الديكور كيما راكم تشوفوا هنايا رانا عايز نتزلجنا شحال من خطره. Après vous. خروج. وهنا يجينا خارجين زعفانين parce que ما لقيناش اللي كنا نحوسو عليه، درنا كاع الحوانيت من تحت للفوق. وهنايا بعد ما خرجنا قعدنا نشوفو في روحنا في الكاميرا ولا في التلفاز اللي داروه جديد يشوف كل شيء. تعرفش. bye bye. وهنايا جينا المفاجأة، حانوت سليم بازار اللي لقينا عنده السراويل بعد ما ضلنا بالعباس كاملة ولقيناهم عنده بزاف qualité وعنده بزاف سراويل واحد اخرين، حتى حرنا لا ندو اللي كنا باغينهم ولا ندو السراويل الاخرين. المهم عنده كاع la mode تاع 2024، كاع السلعة تاع 2024 تلقوها عند سليم بازار. دوك نوريكم وين. المهم هنا كنا نشوفو في السراويل اللي عندهم متوفرين ونحوسو على السراويل اللي رانا باغينهم. كيما راكم تشوفوا تريكويات بزاف شابين وسراويل بزاف هبال بزاف، حنا حرنا شندو كيما قلنا لكم. وهادو الفيستات بزاف شابين عجبونا moins cher. وهنايا صاي دينا اللي كنا باغيناه ورحنا نخلصو. كيما راكم تشوفوا رانا متحمسين ومتقلقين وين تزيد لنا في يدينا. صحتكم صحتي. وهنايا جينا خارجين فرحانين ميتين بالفرحه اللي لقينا ومتحمسين اللي لقينا السراويل اللي درنا عليهم كامل بالعباس. كما راكم تشوفوا هنا اسم تاعه سليم بازار والحانوت تاعه جاي في هاد البلاصة. في البلاد. جاية في هذه البلاصة اللي هي la rue Gambetta. ونوجهوا تحية خاصة اللي كانوا بائعات ولا عاملات في هذا الحانوت، عندهم l'accueil. وهنا وصلنا لأفضل وأجمل جامع في بلعباس. بزاف كان عاطيه نظرة شابة في هذه البلاصة، والضوء والخضور اللي كانوا شاعلين وعاطين نظرة شابة بزاف. والنو كانت تصب النو، وقلنا عليه ما نصوروش المتابعين تاوعنا والمشتركين تاوعنا وعائلتنا الزوجة المنظر اللي كان كاين في هذيك الليلة. كما راكم تشوفوا، حنا كنا محتارين وغير صور، كان عاجبنا المنظر وكنا متحمسين اللي شرينا وكنا فرحانين هذا النهار، وكي نفرحوا حنايا نفرحوا المتابعين تاوعنا معانا. حنا اوه هذا هو. نقول لك ماما نسيتك التليفون اللي عطاه لك ربي. وهنايا وصلنا نهار الزواج اللي بغينا نشرو فيه تينيسات. كنا محتارين بزاف وما لقيناش نشرو، كنا دايرين شنو Balance شوا، بدلنا راينا وما نوريكمش تينيسات حتى نهار العيد وتشوفوهم على راحتكم، نوريكم كامل ال outfit تاعنا والعيد تاعنا. المهم تبعوا معنا واش كنا نختاروا في التينيسات. بزاف كما راكم تشوفوا التينيسات كانوا بزاف، اغلبية كانوا بيض. وهنايا صاي قررنا وكنا نحوسوا، عجبنا غير هاد الحانوت اللي رحنا له الزوج، وكنا نحوسوا باش نشرو. كما راكم تشوفوا رانا محتارين. وهنايا بعد ما شرينا التينيسات وكملنا رحنا نخلصوا bien sûr. هنا صاي جينا خارجين ودعناهم، كان vrai استقبال شباب. كنا فرحانين بزاف يعني وكنا متحمسين parce que ça y est كملنا السروال والتينيسات والفيستات، باقينا غير تريكويات. وهنايا رحنا نشوفوا لخوتنا كاش عبايات بعد ما وصاونا نشوفوا لهم على طريقنا. كيما راكم تشوفوا هادو عبايات بيهم سراويلهم 180 وكاين تاع 400، بزاف moins cher. اللي بيشري راهم محطوطين غير مشيت البلاد. دوك نوريكم ماما، دوك تطلع لكم كاميرا وتوريكم كامل وين راه هذا المحل. مشيت en face VIP وبالرباح direct، كي تهودوا من VIP ولا بالرباح direct تلقوه حداكم تماك في هادو الجواه، في هادوك الجواه. كيما راكم تشوفوا بزاف des modèles شابين، وهادو الحانوت الزاوج يديروا 650. صح هادو باينة بلي غاليين، 650 كل وحده prix تاعها، وحده 650، وحده 800، وحده 600، وحده 700، كيما هاكا كل وحده والسعر تاعها على حسب الماركه. كيما تعرفوا في العبايات كاين ماركات، سمح على حسب الماركه، اذا كانت الماركة طالعه تكون prix باينة طالع، كي تكون ماركة شوية هاوده يكون prix تاني هاود. خليكم تشوفوا على راحتكم ونرجع لكم. وهنايا كيما العادة كنا نفوتو هنايا نروحو نشرو la crème، malgré que كان البرد وكان صابه النو، كيما قلنا لكم بزاف كانت صابه النو وكان البرد، mais ناكلو la crème ناكلو. كنا نفوتو هنايا خاصنا نشرو la crème، خاصنا نشرو la crème. la crème تاعهم بزاف بنين، ما كاينش واحد يسكن في بلعباس ما يعرفش بتيفيشي. تيفيشي هادو بزاف يبيعوا la crème شبن. كنا نفوتو كنا نشرو. نن. شبع شوي ماما la crème كي يولي عندك 50 عام. هاشمي هاشمي هاشمي. المهم هنا كنا قارعو في خويا يجي يدينا ب l'auto. كما راكم تشوفوا كنا نصور لكم مناظر كي كانت شابه بزاف، شابه كانت المناظر تما، وباينه رحنا جمعنا باش ناكلو la crème في خاطرنا ونقارعو. ما تصوري. وهنايا صاي جاو، بعد ما جاو كنا فرحانين، كنا طالعين l'auto parce que كان البرد بزاف برا. المهم انا اختي نزلت تجيب الفيستات اللي كومونديناهم من عند تري دريب في الانستغرام وفي التيك توك، دوك ندير لكم نطول لكم la page تاعه وتدخلوا كاع عنده اللي بغى يكوموندي فيستا. واللي بغى يشوف كي جاونا حطينا لكم تصاوير اخر فيديو. وهنايا وصلنا la fin تاع الفيديو. اذا عجبكم هذا الفيديو لا تنسوا تضغطوا على like و subscribe تفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. حبوكم. bye، نحبوكم. صحيتكم.